هون. ايه. ايه. لا. شو؟ تعال تعال. هنا. هنا يقول ممنوع. لك خلص هلكتيني، ليش هيك عم تشحطيني؟ لا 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 قوم. تعال. حميد. لك شو حميد؟ لك شو؟ لهون. لوين لهون؟ لهون لهون. عود. انت هون. انت هون. هون؟ هون. اخر كلام. اخر كلام. اذا بدك تغيري رايك قولي لي قبل ما يتفتح فيها. خلص عود. شبكي ليش هيك عم تطلعي بالعالم؟ انا لا عادي، يعني واحد عادي يطلع بالعالم، انا بحب طلع بالعالم. وليش؟ لا ما في شيء، بس يعني طبيعي. شوف انا عم طلع فيك. عجيبة عن جد، انت وحدة عجيبة. ولا محل انا بختاره بيعجبك، ولا بهمك لا وين بحب اقعد ولا وين برتاح، المهم المكان يناسبك لإلك وبس. وليش ما بعرف. بتخترعي الحجج وبس، وليش كمان ما بعرف. صار لك يومين شاحطيني ولا رغبة بالقعدة بمكان غير الرب ما بيعرف شو هي شروط الجودة المفترض تتوفر فيها حتى يعجبك حضرتك. وأنا بشوف كل هالمحلات مثل بعضها، هون مثل هون مثل هنيك مثل هنيك.